اليوم حلقة كتير مميزة. صبنا أو راح نصيب من بعد هالفيديو ل 1500 مشترك. بشكركم من كل قلبي وإن شاء الله تضلكم تتابعونا. اليوم راح نعمل وصفة الهوت دوغ كرمالكم. راح نعمل شيدر صوص من الصفر، ماستر صوص على ذوقنا، كريسبي أونيونز، كلها لحتى نعمل أطيب هوت دوغ فيكم أنتم تعملوها بالبيت. خلينا نبلش. بصل بنقص أول ميلة، كمان تاني ميلة بالنص. براشه من اهم الاساسيات اللي لازم تكون بمطبخنا. بصله نمسكها على هذا الجنب، بنبلش نبرش البصل، وهي من اسرع طرق لحتى نبرش البصل للكريسبي انيون. بنشيل البصل بنحطه على جنب. وهلا ماسترد مميز نحن بدنا نعمله 100 جرام من اطيب ماسترد عندكم اياه. بنزيد فوقه نص ملعقه كبيره من البابريكا، نص ملعقه صغيره من الحر الاحمر الخشن، ونص ملعقه صغيره من زيت الزيتون. نخلط بس. شوفوا مل اللون، صوروها على الهوت دوغ وقت نخلص. بنحط على جنب مقليه، بندور زيت نباتي. وهلا اول ما يوصل الزيت ل 150 درجه بنزيد البصل اللي برشناه، نخلط شوي صغيره بس لحتى نتاكد ما لزقوا على بعضهم. بننطر تقريبا 4 دقائق بس لحتى يحمر لونهم شوي، بنحطهم على جنب. مقليه ثانيه بندور تحتها بيكن على مقليه ناشفه، ما بنحط زيت. ليش؟ لانه البيكن منه لحاله دهنه بكفيه. اذا بنحط زيت تطلع طعمته مزيته وابدا منا طيبه. نتركها مثل ما هن تقريبا دقيقتين او 3 على كل ميله لحتى يصيروا كريسبي مقرمشين. نخلط البصل شوي، من بعد 3 دقائق نقلب البيكن على تاني ميل. بس شوفوا مل اللون. نتركه ل3 دقائق تانيين. البصل من لونه صار جاهز، جربوا ما تحرقون. بنحطهم على جنب بهالشكل على محارم لينشفوا. بنوزعهم بهالشكل ودغري من بعدها رشة ملح. بيكن صار جاهز كمان، بنشيله ونحطه على جنب. وهلا للشيدر صوص طنجرة صغيرة بندور تحتها. بدنا نحضر سمبل بيشاميل. عندنا ملعقتين كبار من الزبدة، بنرجع نحرك، بنخليها تذوب على نار هادية. الخليط اللي نحن هلا عم نجرب نحضره هو بين الزبدة والطحين اللي نحن بنسميه الرو. بنحط نفس كمية الطحين مع الزبدة حسب الوزن، انتبهوا مش حسب الكمية، حسب الوزن. هلا بنزيد نرجع فوق الملعقتين زبدة ملعقة ونص من الطحين، بنشيلها عن النار، نخلط بهذا الشكل. بنجرب نأكد انه كل الطحين داب بقلب الزبدة. ومثل ما عم بتشوفوا بلش خليط يشد. وكونوا مرتاحين مع الرول اللي عم تعملوها. فيكم تشيلوها عن النار وتحطوها حسب قديش بدكم تشدوها. بنخلط، بنشيلها، بنرجع عن النار. اول ما نشوفها بلشت كثير تغلي الزبده، مع انه نحن على نار هاديه، بنرجع بنرجعها كمان. بنضل نعمل هيك لحتى تشد بهذا الشكل. قربوا. وهلا بنزيد 300 مليلتر من الحليب المسقع. وهيدا الحليب المسقع فوق الخليط السخن رح يأكد انه ما رح يكون عندنا لمس من الطحين او شقف كبيره تضلها بقلب البشاميل اللي عم نجهزها. نبرم على الويسك، نرجع بنخلط قد ما فينا، بنقوي شوي النار. بهالوقت 200 جرام من الشيدر الاحمر، والافضل يكون معتق. بس شوفوا ملالون
بنقصهم بهالطريقة مكعبات صغيرة. أول ما يشد الحليب بهيدا الشكل بنزيد الجبنة، بنحطهم جوا، نخلط. وقت تذوب الجبنة بس شوفوا اللون لهالصوص كيف صار. من بعد ما تصير التكستشر اللي نحن بدنا اياها، رشة ملح، نخلط. بس واو، بس شوفوا شو عم نشوف. على جنب هوت دوغز المفضل عندكم، بنحط له شوية زيت زيتون، بنصير نقلبهم بقلب صحن ودغري على مقلية حامية. بنقلبهم من بعد دقيقتين ثلاثة. بس عم تتخيلوا ملا هوت دوغ رح ناكل من بعد ما استووا. بس شوفوا لي ملا لون على الهوت دوغز. بنحطهم على جنب، بنقص خبزة الهوت دوغ، بنفتحها بهالشكل على نفس المقلية اللي عملنا فيها الهوت دوغز. بهالوقت البيكن بنحطه قدامنا بهيدا الشكل. بس شوفوا ملا كريسبينس، بنقصقصهم بهالطريقة. نرجع بنحط البصل يلي حضرناه قبل كمان فوق البيكن، نخلطهم ببعضهم بهيدا الشكل. واو، عم تتصوروا شو ممكن تكون الطعمة بين البصل والبيكن؟ وهلا للخردل اللي حضرناه. بس شوفوا ملا خردل بنحطه بقلب السكويزر. وهلا صرنا جاهزين لحتى نحضر من اطيب الهوت دوغز اللي رح تاكلوها. بنشيل البن مثل ما هي، ناخد وحدة هوت دوغ، ملعقة من هالشيدر صوص اللي عملناها. بس شوفوا شو عم بيصير عندي كمان. كونوا كريمين، الشيدر صوص من البيشاميل اللي نحن حضرناه بالبيت. فوقه بنحط خليط البصل والبيكن اللي عملناه مثل ما هو بهالشكل. من بعدها الخردل يلي حضرناه فروم سكراتش بهالشكل. من بعدها ما بتمشي بلا كاتشب كمان بهذا الشكل. اكيد اخر شيء بنزينها بالمايو الابيض. بس شوفوا لي ملا هوت دوغ. وهيك بنكون حضرنا من اطيب الوصفات اللي ممكن تعملوها بالبيت، فاست فود معموله عنا بالمطبخ. برجع بشكركم على 1500 متابعه، وان شاء الله يصيروا اكثر. واللي بعد ما تابعنا دوسوا على الزر الاحمر باسفل الشاشه لحتى تتابعونا. انجوي.